فيديو سوف نجد inverse Laplace transform of e s times e to the minus pi s over 2 بطبيعة الحال مقسوم على s squared plus 4. هنا يا أصدقاء خليني أكتب الإكسبوننشال على ورقة خارجية بطريقة واضحة. هو يكتب يعني بهذا الشكل minus pi over 2s، لذلك هذه هي a بدون الماينس. a التي نبحث عنها هي pi over 2. إذا كيف نتخلص من هذا الاكسبوننشال فانكشن؟ لأنه ما في مشكلة ب s over s squared plus 4، المشكلة بهذا الاكسبوننشال فانكشن. طبعا كما قلت الآن هنا فإن a تساوي باي اوفر 2. طبعا احنا بناخذ a بدون الساين اكيد. a دائما greater than 0. وتقول هذه القاعدة وهي second translation theorem أو inverse of second translation theorem، أو في ناس بيسموها inverse of second shifting theorem، إنه إذا كان عندك exponential function e to the minus as multiplied by capital F of s multiplied by u to the a minus 2 hyphaside unit step function وchange t to t minus a. إذا نحن نعرف الآن طريقنا من وين. راح نيجي هون ونقول بأن هذا راح نضرب بالunit step function of t minus pi over 2. then عندي هنا inverse Laplace transform of ما تبقى عندي هو s over s squared plus 4. وهنا تحديدا في هذا الجزء سوف نبدل t ب t minus a، يعني ب t minus pi over 2. الآن يا أصدقاء كيف نجد الانفرس؟ الآن هذا هو تركيزنا في إيجاد الانفرس لهذا الفانكشن. يذكرنا هذا بهذه القاعدة التي تقول أن inverse Laplace transform of s over s squared plus k squared equals cosine kt. وكم هي k؟ لاحظ هذه الموجودة هنا هي k squared، إذا k equals 2 وهي square root of 4. إذا وجدنا الآن أو عرفنا قيمة k. خلينا نعمل هايلايت لهذه الكي لربما بل أكيد أننا سنحتاج لها. الآن بنيجي هون عندي unit step function of t minus pi over 2 times cosine of kt وk equals 2، إذا 2t. ونقول هنا أننا سوف نستبدل t ب t minus pi over 2. أي t التي سنستبدلها في t minus pi over 2؟ طبعا هذه هي t التي ستصبح t minus pi over 2 بهذا الشكل. إذا يصبح عندي الآن هنا u of t minus pi over 2 then cosine of 2، والآن تصبح t minus pi over 2. في الخطوة القادمة يا أصدقاء we will distribute هاي 2 هون so راح يصير عندي ما يلي، راح يصير عندي u of t minus pi over 2 بعدين cosine of 2t minus pi، لأنه لما نضرب t pi over 2 بيروح 2 مع 2. إن بإمكاننا بس نكتب هذا بالآخر لأنه في ناس بيحبوا يحطوا انت تيل. طبعا فعليا نستطيع هنا أن نقول الحل قد انتهى، ولكن بقي علينا خطوات تجميلية فقط. يعني عندي هنا cosine of 2t minus pi في unit step function أو hyphaside unit step function of t minus pi over 2. الآن يا أصدقاء يعني راح نسأل الآن إلى نعمل reduce لهذا الجزء. how to reduce this function. طيب
طبعا إما أن تكون حافظ طبعا مباشرة أو أنك تستخدم هذه القاعدة أو هذه التريجونومتريك ايدنتيتي التي تقول cosine of A plus B equals cosine of A cosine of B minus، لاحظ إذا كانت بلس بتصير minus sine of A sine of B، وإذا كانت minus هنا فهي هنا بلس. إذا ما هي علاقة هذه الايدنتيتي بما هو موجود هنا، لاحظ عندي cosine of 2t minus pi، this one equals cosine of 2t then cosine of pi، لأنها minus تصبح plus sine of t sine of 2 pi. الآن يا أصدقاء كلنا نعرف أن هذا equal 0، فلذلك كل هذا التيرم equal 0 and this is minus 1. بإمكانك طبعا تشوف هاي الفاليوز من الكالكوليتر. ما تبقى عندي فعليا هو فقط minus cosine of 2t، so this is simply minus cosine of 2t في unit step function of t minus pi over 2. إذا بتحب توقف هون بصير، وإذا حبيت إنك تكتب على شكل piecewise function كمان why not بصير. هلا كلنا نعلم بأن u of t minus pi over 2 وهذا هيفيزايد unit step function 0 1 هنا تكون عند t between 0 and pi over 2 وهنا تكون t greater than or equal pi over 2. وأحب هنا أن أنبه إلى شيء يا أصدقائي، وهذا الشيء هو ما يلي أن هذا العدد اللي موجود هون طبعا هذا عدد بدون شك، وهذا العدد دائما يكون متشابه كما ترى. إذا هذا يصبح عندي minus cosine of 2t times 0 and 1. Here we have 0 less than t less than pi over 2، طبعا هون less than or equal، وعندي t greater than or equals pi over 2. ويا ترى كيف نضرب هذا الفانكشن في piecewise function؟ I will multiply this function by 0 and I will multiply this by 1. Heaviside function جميل، هو بس له two values 0 and 1 and like turn on and turn off between 0 and pi over 2. then هذا الفانكشن will be turn on forever لأنه as t greater than pi over 2 it will be turn on. طبعا في عليه applications بالانجينيرنج وكذا، في كثير حقول. الآن سوف نكتب our last step. هنا we have 0 and we have minus cosine of 2t، وهذا عندما تكون 0 less than or equals 2 less than pi over 2، وهذا عندما تكون t greater than or equals pi over 2. ونقول بذلك أن هذه المسألة قد انتهت، وشكرا لكم.